السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أقولين نتابعوا تمازيغ نفرح بزاكم في وطن الظن وكسدنكم أبريد نفوث الريغ طريق النور سيتي معكم ديال فرندا إن شاء الله سرهنا الصحة كيف خاص نوسع نصرحب بس الدكتور نغم قران دكتور ميلود كعواس انت الأستاذ جلاس داويث بن طفيل وانت وزار أجل المجلس العلمي تندية الحسيمة دكتور نغم مرحبا بزاك في وطن الظن. نشكري شو مكاريم خوسني وجويدا تقدر نهار دي نهار يوم قران ونسيتي رمضان ديال فخنا ان شاء الله سومان رهنا خاك ذي مره امزرنا اذا غادي توران نزمكو رفشان ما نسيتي ما الدكتور ميلود كعواس امزان عزن ايثما سويتما امخسنم بس داث مزيروت يقنن يحذرين تسقسان الشباب يسال ان خزا من تاني سقسيتني حذريا يقنن غادي النار الحنفا لسدت مزيروت يحذريا اتسقسان. مازال مريض مغاط استاقي يواكازينس كي الصافا غاط ماثي روميا لحقاش المهم على اسباب التربيه طوايناس نينات امغنفا الدكتور ميلود كعواس احذري يسقسانينك واش تزمار ثمغاث اتاقي واكازنس اكي الصافا ماثي روميا مع العلم تتسوقذ خلاوينس واش انت تغسل الحق كيغار ريغ الدين الاسلامي اتاقي واكازينس. تشكري شو مكاريم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الزوغة ديني غدك مزوارو بأن الدين يبنى العلاقة الزوجية يبنى جوايز تمغاث آريز التمغاث ماش غتكون الأسرة تخص ديرين ديجن تدارت ديجن السكن فسويني مرة دين رمراش ولكن كوريجن مشتث يعني ويقيم بالقيمة نرمراش إذن لذلك ثمغارث الأصل ضايس أنها أمر خميغات مرش أمر خميغات زوج تخصى التبع ريزنس أطراحها كيس تزدغ ماني يزدغ إلا مرة تغثقيثا الشرط نها قبر غتمرش تشرط خواريازني النس أنها وتفغش الزيت زيوفشاني النس إن الزيت مديمتني ذاني تاني تخصى أريازني أسيوفا الشرط النس وذوا زيفت الإمام مالك رحمه الله تعالى. أما القضية ثمغار ثاني في الحقيقة فغاسيش السبب قارس إواريازا قانش رزو وزمار أكيشراح غا الخارج ما يمي لأن ثقود ثاروانس ذاني تاني قارغي يثمث مرة وهو أن القضية الصلاح حنجار في الحقيقة غاس العلاقة أكد الأسرة فمارتو أرياز نغطام غاث بالدن سواء ذي ثمارث النغ إن ذي ثماثي رومين يحنجارني أدفغن ذي سبحانا أدفغن ذي الطاعة. ان شاء الله الدكتور نو نلاحظ جوساني مقول انا واتص اي مرابين اتص ضوان مورثنغ انتين تو توانسن بنبذو قان القران الكريم ريغ تو مثلا كنجو سكواس غنني سكوسن دغ مورثنغ عاد نتران اوروبا ونتاني دي جن الحل وسط مكاريم ففعلا خذين ربعض النيودان اما يسقط دي حنجار نصغات مواثن يمسرمن يصغر اسم القرآن يصحفظة تعلم اللغة العربية تارة يعني غير خذني جن الأمر نيضا وهو نشسن غير بعض النيوذان دي أوروبا الآن مثلا غاكين دين مراكز التعليم فتفذ أحنجا ديال وسط هولندا تبارك الله يختم القرآن الكريم يحنجا دي حنجيرين بمعنى الزغادينيق بأن الصلاح حنجار مرتبط الأسرة ومرتبط الجمعيات يتقوم الدور نظام قران ديني صغار ناس القرآن صغار حفظ ناس الحديث تربت التربية الدينية فالقضية في الحقيقة واسبو العلاقة غير ثمارث وإنما غاس العلاقة كذي وذن يجندي ثمارث ستير تأمخني الدكتور إذا غاس العلاقة أجل الأسرة أجل المحيط رغ ميدار وحنجاني أنا حنفا الدكتور ميلود كعواس أسقسي وسنين من قناكسي حذريا أجد ناقب أنفا غايجن السؤال مو خاص قني مسلمني تعيش النبرة نتمثنغ تصفون الزكاة صحيت الحذريثا قسقسان الأستاذ النغ خرج الموضوع مهم جدا وتقسان داك مرة مسلمن إتجان أبرانت مورت النغ مو خاص زمان أذكن باش السفغان رحشور ريغ في الضاف وانتينا قنقد مغثرون من الأستاذ مو خاص كن تخصص مكارين بأن ربي عز وجل فرض خانغ أركان الإسلام معروفة 5 زي سنت وهو أن بنادم تخص هذه السفغ رحشوار غادي يسفغ الزكاة وأصفغان الزكاة غاس شروط مرة نوفاش شروطني تخصها دي زكاة وهاسبو العلاقة أكد المكان تويثان دي أوروبا تويث دي إفريقيا تويث دي كندا ماني ما يتجا تخصها هذه السفغ الزكاة بمعنى أن الزكاة رعشور أم تزجيث ماني ما تجي تخصها تزجث
كذلك العشار من ما تجي خصها تصفد الزكاة بشرط تخصها أغاكيري إوذن مومي غاتوش الزكاة الجان دي ثمارتني هجيد. ربي تعالى قال في القرآن الكريم إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. إذن الأصنف الأنواع نيودان 8 الأنواع نيودان من مجان فقثندي بارا ثماثنا قثند آخر ثماثنا. إذن فوني تعيشان الآن مثلا ذي ثماثيروميين يوسد خاص عام تغاس يعني القدر يوجب الشرع ديال الزكاه تخصها ديال الصوفه غادي زاري بوبريث نديني قادين جاني وذان مثلا وغاس بورشوا غاد جاني وذان هرشان جاني وذان وثني تقديشه اذا جاني وذان كوريجن الظروف الناس اذا اسوشن هذا بدنا نزل الفقراء المساكين ثم كذلك ونغجو مارواس ما رايح حصر زدني ان كذلك تجرب على الحالات شازيماني تبت بنادم تيري وغاس بوينه ثراس وراس زيتي دغيسين ثاروان سواز مارنا الدن منيني اذا ثناء كلها اشياء ممكن يعني الواحد اثدي ادى من غير الزمار زمنا يا أم كريم وهو أن الزكاة وغسب العلاقة أكل المكان تثم الصلاة من ما جاء تخص تأدي. إذا سدنا بين الزكاة وغش العلاقة أقوم مشان بمعنى جا من جن قريب سواء قد مثيروميا قد مرتنا أنت دي صف الزكاة مخنذ يقدم دايث مثنا صيف مثنا الطاس الحلول الطاس وجهة نظر الأستاذ ناميلود كعواس إنك ممكن تصفغ لأن وذان مهاجرين أوروبا وراقي مرتيروميا حذاج أمس الحاجة باش نعاونهم وخاصة جورانا رمضان نسيتي إن شاء الله ذي فاس نسهنا نرى من ستم جرونسن مثنا شوف مثنا أنا أقدود نتابع التمازيغ أو سقسي وسترات الدكتور النغ أدنى قبغزة تمرو تنيك ماكسينيد أنفا يه غايجو سقسي من غايق ونو ديو فيلم غايساغ ون وغسمي غايساغ العيد كمثيروميا بعد ما نفا مثنا سويت مثنا السؤال اللي يقنن أين وحنجيرة واش إخصاص ملزم ونجد جان تعيش قد مثيروميا هذيك التضحية بمعنى هذي غاص واش ملزم خاصة غلا مختوليت مسيثة دكتورنا من وجهة الإسلام مع العلم الاسم نغ جان رحيم مختوليت مسيثة ذي الدين لابد غنغيش السنة معروفة وهو أن مرخميدي تسرع إذا مقران لابد تخصى أن نقدم يجن الضحية لله سبحانه وتعالى. فسويني النبي عليه الصلاة والسلام يمار زي الصحابة ويبين بأن ذي سجن رجال مغار. فذي الحديث قال النبي عليه الصلاة والسلام بعد ما استقسمت الصحابة أن نسمى هذه الأضاحي فإن النبي عليه الصلاة والسلام سنة أبيكم إبراهيم إننا الصحابة فما لنا لها يعني من غانغذيس فالناس النبي صلى الله عليه وسلم بكل شعرة حسنة الصحابة تعجبن ناس يا رسول الله والصوف يضف ما ورنت ثم الشعر فقال النبي صلى الله عليه وسلم نعم بكل شعرة حسنة. إذا شكت صور أحورينيني تخسيني شحار ذايس يعني نتزغيبين نينات نتضف تيش نشغري مغار. إذا داني ثاني الدور غوسقسي إذا دارن أيث مثنغ يجن مريت تعيش ديها ثم ثيرومين ويزما أذي غاصير عيد النس ذا قرغ أولا ما معنى ويزمار ما هو غسبو التمنياث ما ظروف العمل نسوى السمحنشا ما ثمرتني ذي زدغ من عن الضحية إذا فكوريش تغسينا توحز فما رأي الراس تغي تعيش هذه ثم ثيرومين وغسمين زي غي غاز وغسبو التمنياث واني تاني نقارس لا يكلف الله نفسا إلا وسعها وجي من غيك يعني مادام وغشا وغشا ما رأي زمار هذيك يشومار وازدام الزيان ودي سبول ودي سبور حرام ودي سبور ربا يزمار ثيار ممكن هذه السغس مارواس مرتو مارواسني يزمار ثيار يعني بدون مشقة مرتو مارواس الحرامين هو يزمار فاني تاني هو معذور قراس وخاك والو لأن النبي صلى الله عليه وسلم يضحكك الحلاوي اثنين وهو أن ذين ابن آدم ذي نهار عيد يخدم إذا ما ذي عيد ما هو يتعيد شا واني تاني قراس أولا العيد قد يستر أيام زمات غارس النهار مزوارو وزمات شا غارس النهار واثنين عيد وزمات شا غارس نهار ثلاثة نهار ثلاثة عيد إذا فخزام مش غثقث ما راه والو قاع يتقارج 3 أيام من ما راه تخدم الدايس واني تاني من غيق اذي وكر اذي خزار يجنزي فاميليا الناس ثم سني غدا جار الناس ني كذا اسيني هاق الشحوريينو نهار ويفريني ثغارس الداس ثم سيق الاجراء تسي السود غا هدارت ذي الحاله الثالثه وهو ان من الدولين اذا زدغن يمسرمن ثقاسن ممنوع نهائيا يعني يا اما ذي المجازير نسن يعني ذي رقوارنا في روميين قراسن لا
يعني الذي ثودرين تقارسن لا في جميع الحالات تقارسن لا ثمن عيث منع تام ذاني تاني غاسن الحكم المكره النبي عليه الصلاة والسلام قرن غرفي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكره عليه، يعني استكره عليه هي إما فعلا أو منعا، وربط عليه قار لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. إذن فسويني وما كريم قار أن ويزما دي غرس رعيد خصها لابد نفسر شوي فكوريش تغاس الحكم الناس. مخني السيد دكتور الناغ ولكن تفائت مثلنا الدكتور ميلود كعواس اتصني وذان تجن ذي زمارك طاز وزان حوايج نسان تمام باش تسغن العيده ميز اصني ذا المناسبه لا وني تاني ديجن غلط امام شني غربي تعالى قرن لا يكلف الله نفسا الا وسعها ننا ماري زمار بنادم اذي قرعيد غاس القدره قدوني انت ويزمار شا ويزمار شا نهائيا ربي عز وجل يرفع خاص ما راه يزمار هذيك شو مروز دم مزيان قادر ثيار هذيك وجب المشكل ذا غير يجن التنبيه ان الخذيني جن الظاهره أربعة نيوثان وهو ان التعجيز يرعيد ماشي لانه غاس وقرا لا غاس اقرا ولكن يتكيزري ايوا يقرا شويه تمارايا كارفس غراس قاعد هو فهمت فيقراش النهره فذني الخور بعض نيوذان دي اوروبا ينغضي الخارج مين تقن يقراش البركه ينزغس غحوري اتسكغ المغرب ازي سعيدا بوبريثن لا ماشي صحيح. اذا ورد الصلاه ورد الزكاه تكلف ظني نقفني العباده يمارش ربي شك الزايس الشك تخص تغارصد لان ربي عز وجل يمارش العباده الزايك تخص ثروه نشات السنن بان قادين يجي نحاش تقارنا سرعيد اما مشي رومين تقناس رعيوذ جبذن تندغاسن فتخسورن شي ناس نسبيين ثروه نغبي اللي قادين نرعيد اما اتسكد غير المغرب لان ذي بوبريثن ونقيثن خارجي العيد عيد يخفنش تعيد يعني بوبريثن ايضا ذي ثماثنش تاسي دار بدي قبر زي الجميع صحيت دكتور ناميود كعواس أخذف وين إذا نصغض الموضوع يقنن غا التضحيث مع جملة ذم وغشيتي زمار حما يصغر عيد إذا أمخنيض لا يكلف الله نفسا إلا وسعها نال ذي خزا الإمكانية نس ميزمار أيثما سوثما أقول تبع التمازيغ نوض أتدف نضن غا ما نضن يقنن غا نور القرآن يغفوث من القرآن. أنا أيثما سوثما أمخسلم أنا قد سداث الفوث من القرآن بقنتيش إجن آية القرآن الكريم الدكتور ناميود كعواس غزا واش أسكمرن ذا نشسن إجن آية يقرأك الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تجادلوا أهل الكتاب أنغزا موش أسكمرن نغلا أنف الدكتور النخ إلا بالتي هي أحسن أول يوم السنغشي صحيح يا حذري النغ نثمرت النغ شي جود صحيح شا غلط داكس باشا انسنكتا الدكتور ناميود كعواس من ديو سينجل الايه القران قال الله سبحانه وتعالى ولا تجادلوا اهل الكتاب الا بالتي دكتورنا نكمل هذه الايه انشرح انصاف الصفه وين كتا ربي سبحانه وتعالى يقر دوار نسيم غارن ولا تجادلوا اهل الكتاب الا بالتي هي احسن الا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. ربي سبحانه وتعالى ذنتني يتربيانغ يتعلمانغ ممش غنق أن معمل أكذيوذان إروميان يقارن ربي سبحانه وتعالى مرث الزوم أتناقشم مرث الزوم أتسيورم أكذيني ويجين بودي مسرمن تخصى أكيس نتمسقسام أكيس نتناقشم غيب التي هي أحسن بالتي هي أحسن ماشي بالتي هي أخشن ميمي لأن نشين دعاة ندعو إلى الله سبحانه وتعالى فلذلك الدعويني تخستيري بالتي هي أحسن سوى ورا سبحان المعاملة سبحانت المواقف سبحانين أما أكيد نسور العنف إني غاث نكار إني غاث نكثير مسرين تعفانين إني غاث نصدع فوانيتني وجب مليح ثم ربي سبحانه وتعالى يتعلم نغذي وورا نسم قران وهو أن بين من يسنشين وقولوا آمنا بين تبين تخص شك هي جاندي أوروبا ينغذي أمريكا ينغبار يثماثنش تخص أتبان دم سرم مين زيد غثمان سوار النش سلوقفا النش سر هارد النش سلوك النش سل معقول النش سل أمانة النش أتبان ذبي ليش كلام سرم ثم كثار زمانايا ربي عز وجل يتأمر نغذي وورا النس وهو أنا رزو خلد الحوايج دنشين مشتركين كيسن القواسم المشتركة سوين ربي تعالى قال وإلهنا وإلهكم واحد بمعنى أنا أرزق القواسم المشتركة جران ذا كيسن ذيني رومين مثلا تخسن العدل أنا منشين هنين مش غنحقق العدل
ذيني روميا نشين النهنين تعجيباسن أنقضى خيناث مثلا خل العنف خل الإرهاب بمختلف أشكاله ذاني تاني تخسكيتن نمعوان بمعنى أن نشين ديجن الأمة يعني الأمة نخار الأمة التعاون. للأسف أن بعض النيوذان التفذي طرحوا أوروبا يتستني عمانسن يتستفاد القوانين سن ثم يتكارثن. والغريب أن بعض النيوذان تفذر بعض الدعاء قراص اللهم دمرهم اللهم اقضي عليهم تدير وصلن تمواثنسن. إذن فواني تاني ليس من الأسلوب الدعوة ثقارة خصها نعمل بالتي هي أحسن. طاس ربي سبحانه وتعالى يوفق مارا مش غير التعامل ذي الحسنى. أما يني ظلما أمام شي ربي عز وجل إلا الذين ظلموا. أما ما يضرميش فلا بد إذا داني تاني أن يتغير الأسلوب لا بد يبدل. ما يمكنش يجني يعرض شعرار شكتو شي شعرار قضى التسامح ما يمكنش. إذن فكل حاجة تغسل موقف الناس فنشين أم كريم نتعامل الحسنى أكديني كنا نتقن الإحسان ولكن يني كنا نتقن الوقفة الحديد والنار وراشين تبدا كيدسن يعني نيد لي نيت. سيد التامخني الدكتور ميلود كعواس ونستنشن الله سبحانه وتعالى انه الاسلام نغج الدين التسامح الدين الرأفه وتال الفرصه يودني جن ابانت مرت النغن اثنين المعامله نسنس الاخلاق نسنس الصدق نسن انه تنسق وضن دبرات الاسلام وهذه مغار الاسلام نغ ينتشر مكتب الدكتور نغ. وسبحان الله العظيم ما نخونش نسنو مكاريم بان الدين نغ يوضغ اندونيسيا يوضغ ماليزيا يوضغ ادغال الافريقي من زي يوصل اخلاق التجار ان تطرح دني التجار يمسل من التجاره وشماله شي ذا سكرا ذونين تسعدوا الدغاسي تاع جديد. اذا فسويني الاسلام يوضغ ويغيبوش انا ما يميغيس المعامله بالتي هي احسن. بالفعل الدكتور ميلود كعواس اكدود انتبه التمازيغ في موضوع دات سداف نضن دات قنان غالفاوث الاهتداء ريغ نور الاهتداء. امزان عزنا نضد الفوث الاهتداء ذا مجن سوار ذا خجو صحابي جليل انخضار جرثة دكتورنا ميلود كعواس انسيور خاص انت الجن المؤذن الاول الاسلام اتخذ الرسول عليه الصلاه والسلام للمؤذن وانت اعتقد زق العبوديه ابو بكر الصديق رضي الله عنه. ذا نسقسنا واش انت بلال بن رباح ريغ سعد بن ابي وقاص ريغ جعفر بن ابي طالب نحنفا ثمار ثني حذريا قل جوابا اقد نقب دكتورنا انفا. بلال بن رباح. بلال بن رباح. صحيتي حذريا يوفين لما تصحانوا بالفعل انت بلال بن رباح. الدكتور نغان سور نهارا خجو صحابي جليل انت بلال بن رباح ما عندي ندخل صحابيه الجليل. ونتني أم كريم يجنزي الصحابه امقرن ونتني قرناس بلال بن رباح الحبشي الاصل نص زي الحبشه فالصحابيه نتني تغيثان عبد تغيثان ذي اسمه غار أمية بن خلف الجمحي يقيم غاسيج المدة من يظهر النبي صلى الله عليه وسلم سدين النس فبلال بن رباح يعجبه الدينة ما يمي لأن يجن الدين يتسوى الدينة ودي سبو وسنجيوا ذي مرة كيف وذي نبو المفاضلة جار وذوا إلا استقوى مجدنا ربي سبحانه عز وجل إن أكرمكم عند الله أتقاكم. من يعجب الدينة يذف ذيس يسلم فيكار باب النس وهو أمية بن خلف الجمحي يقيم يتعدى الطاس يتقسط غوند ذييري يتيشي في حجارني مزيان يقال سقاش مروح إلى الزيس هذه الجار غاتي يحمد فوش الطاس هذه الصفغة الصحراء ذني ثم خاص يزرى ثم هذه سهر يتعدى ولكن التمسكين رضي الله عنه ذي العذاب النمارة يقارج مواروها وهو أحد يجي نهاري كتخاس أبو بكر الصديق الناس إلى متى وأنت تعذب هذا المسكين أرور مش كتعذب ذي اسمه مسكين مين يقى قيا الله إن لا إله إلا الله محمد رسول الله الناس السبب نش يقى يمو فلذلك فكيث رخو الناس تفكر فيسغيثا أبو بكر الصديق ثم إحار ريث زي العبودية فيذور الجن زي مسرمن ويفكث ربي سبحانه عز وجل زي العذاب بابنس. النبي عليه الصلاة والسلام يجي النبي الرحمة يجيثان انت المؤذن نس انت بمعنى أن انت الناطق الرسمي باسم الإسلام وسيني بوش كذي اسم غذور غذفار وسيني بوش كودبو زي عرب قريش زي العصبية ذور غذفار لا لأن الأمر غنغشي الدين النغ وهو التقوى الدين النغ يرفع بنادم ما ينزي الإسلام النس سدين النس فتويج دبارشان تويج دزقواغ ضقوضاض ضمزيان داريا زنيغ الطمغاف وذيني بو الفرق ولكن الفرق الإيمان.
السيد مخني الدكتور شان الفرق جيجن ذا برشان ذا شمرار أنه الإنسان أو أنه الفرق ندني وغير أن تقوى الإيمان أمزان عزن أنعذو غاتسداف نظن أسذي قنان غاتفاوث من الحكمة أنعذو عند عقاب داكم مزان عزن الدكتور ملود كعواس الدكتور بلين سوجد من تاعنا رغد جثر الحكمة تويذ نهارا الحكمة نهار وما كريم ثقار وني تقن إفاسنس ذي خوباش تقص الناس إفيغران المعنى الحكمة يا تديجن الحكمة شنا تخصا أصنفهم مليح ثقار نغوني تقن فوس الناس ذي حفار يعني غيجي فوس الناس ذي خبوش أخبوشني وسميكش ضيف فغن ممكن هذا يصير فيغار أشي قص مي خصتني الحكمة يا خصتني الحكمة يا أن بنادم أمسرم ذارياز نغطام غاث تخصا ويتيد فشا ذي الحوايج يثيقجن شنغذينيج الحكمة أني نستعرف تقاف من تدخل فيما لا يعنيه سمع ما لا يرضيه فسويني بنادم ذين ربعة نيودان للأسف هرشن سمنايا يفيش ديجهم مشان مين ذا تقذ مين غطرحض مين مث قاعد مين مث هويذ ماني تغيش ظنات وش التفكير دينا ذي المشاكل فذيني روذن وتخسن شا ذيني يوذن تخسن إذا فسويني التصني وذن أكس سيورد السنين ما يتغيش باش نمسراوض هذا التفذ ذي كويضار أشي قصر حار إذا فالتفذ أشي يجرح سوا ورني الناس إذا ماش غطار ورد سيخفنش زي المشاكل أطار ورد زي في غران بعد يخفنش النيث وتبع شاء يحفار وتسقسي شاء يوذن خل المشاكل لسن وسن دخيل شاء أتقيم الترنكير ومن أيام مرة غاسيجن الشهادة يعني يشهد سجن الحديث غير معروف وهو دع ما يريبك إلى ما لا يريبك طرس دار سبحانه وتعالى ويغطيك شاء زيني وميتقصني في غران والله هذه بعد خان رب العالمين في غران وخاصة أنه وذان تفنكشان حوايج يجيبوا نسن وجبن خيخ نسن المشاكل لما تيري هنا أنت جبت خاص مشاكل إمزان عزنا نوض داون قارو نسدين نار البرنامج النار أبريد نثوت ونسيتم ترين صاغ ذي فوين خل الموضوع يقنن غيمسر من يقدرن راقي تعيشن كذا مواث روميا سنسابيا تشكى الدكتور نغ ميلود كعواس دكتور نغ تنمير تخوحتون كذا ولا شي نشكرك نغطاس وما كريم نتمنى ديري وارنغ ذا يسر فايت صحيت الدكتور نغ ولات نضن خوحتون كذا نتيث قصدين نغ أبريد نثوث نسيتم ذوي ما كذا الطاس الفايدة إمزان عزنا نقراكم نسيتم أذيري البرنامج تجو بريد أضواف نجنة الله سبحانه وتعالى وانت في المناسبة النار نضان باش أننو التقوى الإيمان اكتر ونستغل وين ريما وين أيام يغنى جيورا النار نضان ونقيمكم ليني لشهم جيرمان أذهنا أو منضن دمرتنكم سوطاس